عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 896، وعنوانها المعروف في تفصيل التشريعات الإسلامية. هناك أمر تشريعية تعلوها مقاصد التشريع. المعروف من مقاصد التشريع كمبدأ عام وقيمة عليا في التعامل مع الناس. يقول جل وعلا: خذ العفو وأمر بالعرف واعرض عن الجاهلين، الآية 199 من سورة الأعراف. والمعروف كقيمة عليا هو حاضر دائما في كل أوامر التشريع الإسلامي مقصدا من مقاصد التشريع من العدل والإحسان. فالعدل والإحسان يعني قيمة عليا تعلو على أوامر التشريع. وبعدين المعروف يأتي أيضا كأساس في تطبيق الأوامر التشريع، يعني المعروف بيأتي في المقاصد التشريع ويأتي أيضا في الأوامر. احنا كنا تحدثنا عن أن مدارات التشريع الإسلامي يعني في أمر وفي قاعدة تشريعية وفي مقصد تشريعي اللي هو اللي فوق. فالمعروف بيأتي في المقاصد التشريعية وبيأتي في الأوامر التشريعية اللي في الأولي، ونتعرض لها هنا بقى بالتفصيل بإشارة سريعة. يعني في الأحوال الشخصية من زواج وطلاق، ربنا يقول سبحانه وتعالى يقول عن الصداق لملك اليمين، يعني الذي يملك اليمين إذا أراد يعني أن ينام معها جنسيا لابد أن يتزوجها ولابد أن يعطيها صداقا أو مهرا. ربنا قال: فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. الآية 25. إذا لابد أن تعطى أجرها بالمعروف بالمتعارف على أنه عدل. وفي معاشرة الزوج المعروف قال سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. الآية 19 من سورة النساء. لابد أن تعاشرها بالمعروف يعني بالعدل والإحسان. وفي الطلاق والانفصال وحق الزوج في عدد زوجته خلال مدة العدة قال سبحانه وتعالى: وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. يعني هنا الأمور بالمعروف، ليه زي اللي عليه وليها زي اللي عليها. طبعا قال: والرجال علينا درجة، اللي هي الموضوع الطلاق، اللي هي الموضوع بتاع أن للزوج حق القوامة على زوجته طالما ينفق عليه. وبانتهاء عدتها وبيت الزوجية إما أن يمسكها الزوج بالمعروف وإما أن يفارقها نهائيا بالمعروف بعد ما تنتهي العدة بتاعتها وأمام 2 شهود. قال سبحانه وتعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وقال: إذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. يعني عكس المعروف هو الإمساك بالضرار، أن أنت تيجي تعيدها لعصمتك تاني وعشان خاطر تهنها وده الضرر. وربنا سبحانه وتعالى قال أيضا: في بلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. فالمعروف اللي هو العدل والإحسان في التعامل العلاقات الزوجية. وأثناء بقاء المطلقة في بيت الزوجية لها حقوق الزوجة في السكن والنفقة ورضاعة المولود بالمعروف. وربنا قال: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف. وربنا قال برضو في مراعاة المعروف في الرضاعة: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كبيرين من أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. ولا حق المتعة المطلقة بعد ما تطلق وتطلع. ربنا قدر هذه يعني هذه المتعة المالية. قال: وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. وطبعا المعروف هنا هو الذي يعني يدخل فيه القانون ليحدده حتى يحكم عليه أو يحكم به القاضي. ربنا قال سبحانه وتعالى: لو جنح عليكم طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. البقرة 240 و 263. والواحد إذا طلق امرأة قبل أن يدخل بها،
ربنا قال وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. الأرملة لها الحق في أن تبقى في بيت زوجها أو بيت زوجها المتوفى سنة من غير ما تخرج. طبعا لما تخرج هتاخد بقى كل حقوقها كزوجة. ربنا قال والذين توفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. المعروف هنا اللي هو الزواج على سنة الله ورسوله. وعن حقه في الزواج المعروف يقول سبحانه وتعالى والذين توفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 اللي هي العدة بتاعت المتوفى عنها زوجها. وقال فإذا بلغنا أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. وبرضه المعروف هنا هو الزواج. وقبل الزواج حقها في أن تخطب وحديثها مع خطيبها بالمعروف في خلوة مع مراعاة يعني أن الله جل وعلا مطلع. يقول سبحانه وتعالى ولا جناح لكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم وعلم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. فالقول المعروف اللي هو القول الحسن. طيب ده فيما يخص الأحوال الشخصية اللي هي علاقة الزواج وآخره. في المعروف في حقوق الناس في تقدير الدية القتيل بعد عن القصاص. قال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص كما كتب على الذين من قبلكم يا أيها كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. يعني هنا موضوع الدية لتفادي القصاص وقال لك اتباع بالمعروف وأداء بالإحسان يعني تقدر الدية على حسب المتعارف عليه. وفي الوصية عند الموت للوالدين والأقربين بالمعروف ربنا قال كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت وإن ترك خيرا الوصية بالوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. ده كله بالمعروف يعني متعارف على أنه عدل وأنه إحسان. وبعدين حتى بعد كده قال فمن بدله بعد ما سمعوا فإنما إثمه على الذين يبدلونه. يعني إذا الناس بدلوا هذه الوصية هم يتحملون الوزر. أو بفرض كانت الوصية فيها ظلم ربنا قال فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يعني إذا كانت الوصية تتعدى المعروف يبقى إذن لابد من إصلاح هذا الجنف وهذا الإثم. وربنا سبحانه وتعالى عن حق اليتيم في الأكل وفي النفقة بالمال بالمعروف. وإذا كان بقى سفيه يبقى ده موضوع تاني. ربنا سبحانه وتعالى قال وابتلوا اليتامى إذا حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا عليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا الوصي إذا كان غنيا فليستعفف. الوصي إذا كان فقير فليأكل معروف. قال ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. الذي يحدد أجر الوصي هو السلطة القضائية وهي التي تجعل قانون والقاضي يحكم بهذا القانون. وبعدين حق الأقارب واليتامى والمساكين فأخذ جزء من التركة بالمعروف. إذا وقت تقسيم التركة توزع على الوالدين والأقربين اللي هم أقرب الأقارب. واحد أقارب من بعيد مش ورثة إذا حضروا التقسيم وحضر اليتامى والمساكين فيعني نصيحة بأن يعطوا يعني جزءا من التركة. ربنا سبحانه وتعالى قال وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصص القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك وعليكم السلام.